تامن قصة معانا في سورة البقرة هي قصة إبراهيم عليه السلام اللي كان رمز للطاعة والتسليم. هنتكلم في الآيات من الآية 119 للآية 140 بإذن الله تعالى. زي ما وضحنا في الفيديوهات اللي فاتت، سورة البقرة في الأساس كانت بتخاطب اليهود اللي كانوا عايشين في المدينة وقت النبي صلى الله عليه وسلم. واتفقنا إن اليهود كانوا دايما بيقولوا إحنا أبناء إبراهيم وبيفتخروا إنهم من ذريته. وقلنا برضو إنهم كانوا بيجادلوا كتير جدا ورافضين التسليم لله في أي أمر، وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. فالقرآن بيفكرهم إن إبراهيم ما كانش يهودي ولا نصراني، هو كان حنيفا مسلما ومخلص في عبادة الله وحده. فبالتالي لو انتم فعلا أبناء إبراهيم المفروض تمشوا على ملته التوحيد، مش اللي حرفتوه. فربنا ذكر قصته في الآيات دي كقدوة في إنه سلم لله بكل حاجة. ربنا بيقول وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. معلش أنا هتعمق في الآية دي شوية عشان تفهموا قد إيه كان قدوة جميلة. سيدنا إبراهيم عليه السلام اتعرض لابتلاءات صعبة جدا وطلب منه حاجات كتير جدا وعملها كلها فأتمهن. بعضهم قال 30 وبعضهم قال 40. خلينا نقول أشهرهم. أول ابتلاء، أهله بيئته كانوا كلهم بيعبدوا الأصنام، حتى أبوه آزر كان بيصنع الأصنام. سيدنا إبراهيم عليه السلام ما يأسش وأمرهم بالتوحيد وقال لهم إزاي بتعبدوا حاجة أنتوا اللي عاملينها بإيديكم، فاضطهدوه. قبل ما ندخل على الابتلاء التاني أو الأمر التاني، عايزة بس أقول لكم حاجة هنرجع بيها لتسلسل النسب اللي قلته قبل كده في الفيديوهات اللي فاتت. إبراهيم أبنائه إسماعيل وإسحاق. إسماعيل جاء من نسل العرب، وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم زي ما قلنا كان من نسل عدنان وده حفيد إسماعيل. إسحاق أبو سيدنا يعقوب اللي من نسله بني إسرائيل اللي هم الأسباط ال12. في الآية 133 في سورة البقرة، أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. فهنا لو أخدنا بالنا اتقال لفظ أب على إسماعيل مع إنه عم يعقوب مش أبوه، فيقال إن زمان لفظ الأب كان بيتقال على العم كمان. ولكن رأي جمهور المفسرين زي الطبري وابن كثير إن آزر هو أبو إبراهيم، وده ظاهر الآية في القرآن. في رأي تاني للمفسرين قالوا إن آزر مش أبوه الحقيقي لكن عمه أو جده من ناحية الأم، عشان في اللغة القديمة كلمة أب ممكن تتقال على العم أو الجد، زي ما القرآن سمى إسماعيل أب ليعقوب رغم إنه عمه. والله أعلى وأعلم أكيد. المهم إن كل اللي حواليه كانوا بيعبدوا الأصنام. تاني ابتلاء، قوم إبراهيم رموه في النار، وفي سورة الأنبياء قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. تالت ابتلاء، ربنا أمره يهاجر ويسيب المكان اللي عاش فيه، وهو عمل كده فعلا بتسليم تام لأمر الله. في سورة الصفات وقال إني ذاهب إلى ربي سيهديني. وفي سورة العنكبوت فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي. مين لوط؟ سيدنا لوط عليه السلام يبقى ابن أخو سيدنا إبراهيم. لما ربنا أرسل إبراهيم بالرسالة آمن بيه لوط وهاجر معاه، يعني كان من أوائل المؤمنين بيه. في البداية سيدنا إبراهيم خرج من أور اللي هي بلاد الرافدين في العراق حاليا، وبعدها هاجر إلى أرض كنعان اللي هي فلسطين، واستقر ما بين فلسطين ومكة. زي ما قلنا في الفيديوهات اللي فاتت، إسحاق عليه السلام كان عايش في كنعان وسيدنا إسماعيل كان عايش في مكة. طيب ولوط ربنا أرسله لقوم في قرى مختلفة ما تذكرش اسمها، بعض أهل الكتاب والمسيحيين قالوا قرى سدوم وعمورة والله أعلم بده. وقوم لوط ليهم قصة هنحكيها بعدين بإذن الله، بس خلينا نرجع تاني لإبراهيم، أنا بس بربط دماغكم معايا بالأحداث. رابع ابتلاء لسيدنا إبراهيم، اتطلب منه يذبح ابنه إسماعيل، وكلنا عارفين إن إسماعيل قال له افعل ما تؤمر. ولما إبراهيم هم لذبح ابنه بتسليم تام وطاعة لله، ربنا فداه بكبش من الجنة، وده السبب إننا بنذبح في عيد الأضحى. خامس ابتلاء، ربنا أمره بالختان فاختتن نفسه وهو كبير في السن، كان عمره 80 سنة وقتها. فمتخيلين معايا القدوة الجميلة في التسليم التام لكل أوامر الله. سادس حاجة إنه يبني الكعبة في أرض قاحلة. قبل ما أشرحها عايزة أرتب معاكم كده ترتيب الأنبياء. أول حاجة كان آدم عليه السلام، بعد كده شيث عليه السلام جاء بعد موت هابيل، وإدريس عليه السلام كان أول من كتب بالقلم واتقال عنه ورفعناه مكانا عليا في سورة مريم. والعلماء فسروها إن المقصود بيها إن ربنا رفعه للسماء الرابعة، وده ثابت في حديث الإسراء والمعراج إن النبي صلى الله عليه وسلم شافه هناك. بعد إدريس عليه السلام نوح عليه السلام، ده أول رسول مش بس نبي، وفضل حوالي 950 سنة بيحاول مع قومه، فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما سورة العنكبوت. وكان في شرك كتير في قوم سيدنا نوح عليه السلام، لأن بعد موت بعض الصالحين في قوم آدم عليه السلام الناس حزنوا عليهم فعملوا لهم تماثيل كنوع من الذكرى والتقدير، وبعد أجيال كتيرة الناس نست سبب التماثيل وبدأوا يعبدوا.
وده كان أول شرك في الأرض، عشان كده ربنا بعت لهم نوح أول رسول ليهم. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، سورة الحديد. يبقى الترتيب نوح أولا ثم إبراهيم بعده. في السريع كده، لما كفر قوم نوح واستمروا في تكذيب نبيهم نوح رغم دعوته ليهم 950 سنة، ربنا أمر سيدنا نوح إنه يعمل سفينة في الصحراء، ثم أنزل الله ماء من السماء وفجر الأرض من تحتهم، فغرقت الأرض كلها إلا من كان مع نوح في السفينة. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. طب أنا بقول القصة دي ليه؟ عشان أفسر لكم الآية 127 في سورة البقرة: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. القواعد هي الأسس أو الأساسات، يعني إبراهيم ما بناش البيت من العدم، بل رفع قواعده، يعني أكمل بناؤه على أسس كانت موجودة، قيل إنها كانت من عهد آدم عليه السلام. في سورة آل عمران الآية 96: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. يعني أول بيت عبادة على الأرض كان ببكة اللي هي مكة، يبقى ده أقدم بيت عُبِد فيه الله. ومن أول من كان على الأرض؟ آدم عليه السلام. في تفسير الطبري آدم هو من وضع أساس البيت بأمر من الله، وكان قد اندثر بفعل الطوفان في زمن نوح، فقام إبراهيم وابنه إسماعيل بإعادة بنائه. وحاجة كمان بتشرح دي احنا قلناها قبل كده، إن سيدنا إبراهيم ساب هاجر وإسماعيل في مكة، وكانت الآية ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم في سورة إبراهيم. يعني البيت المحرم كان موجود الأساسات بتاعته، وكان المكان صحراء قاحلة لا زرع فيها ولا ماء بعد الطوفان، وإسماعيل في الوقت ده كان رضيع. ولما السيدة هاجر دورت على المية سعت بين الصفا والمروة 7 مرات، ثم فجر الله لهم بئر زمزم تحت قدم إسماعيل. فكل ده إسماعيل كان صغير. بعد كده اللي رفع الأساس في البيت المحرم كان إبراهيم وإسماعيل سوا لما إسماعيل بقى شاب. هما بعد ما رفعوا القواعد قالوا إيه؟ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. شايفين تواضع إبراهيم وإسماعيل اللي باين في الدعاء؟ رغم عظمة اللي بيعملوه إنهم بيبنوا بيت الله خايفين إنه ما يتقبلش، فده يعلمنا إن أي حاجة بنعملها ندعي ربنا إنه يقبلها. الآية 128: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إبراهيم وإسماعيل مش بس بيكتفوا بالدعاء لنفسهم، لا، يسألوا ربنا كمان إنه يجعل من ذريتهم أمة مسلمة مطيعة لله، ويعلمهم المناسك والعبادات، ويغفر لهم لو أخطأوا. وده يعكس لنا روح الأبوة وإن عندهم حرص على ذريتهم. الآية 129: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وكانوا بيدعوا أن يبعث الله في ذريتهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم الوحي ويعلمهم الكتاب اللي هو الشرع ويزكيهم يطهرهم من الشرك والمعاصي. وربنا استجاب لدعوة سيدنا إبراهيم وإسماعيل، وجاء من نسل إسماعيل عليه السلام خاتم الأنبياء والرسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. من الآية 130 للآية 132 ربنا بيقول اللي هيعرض عن ملة إبراهيم، يعني دينه وطريقته في عبادة ربنا، هو اللي ظلم نفسه وما بقاش عاقل، لأن إبراهيم ربنا اصطفاه في الدنيا وفي الآخرة كمان هيبقى من الصالحين. عشان ربنا لما أمر إبراهيم أسلم قال أسلمت لرب العالمين، يعني سلم أمره بالكامل لله. ومش بس كده، إبراهيم وصى أولاده وكمان يعقوب اللي هو حفيده قال لهم ربنا اختار لكم الدين فما تموتوش غير وأنتم مسلمين، يعني أهم وصية كانت الثبات على الإسلام والتوحيد. الآية 133 و 134 القرآن بيخاطب اليهود وبيقول لهم هو أنتوا كنتوا حاضرين لما يعقوب كان بيموت؟ يعقوب سأل أولاده هتعبدوا مين من بعدي؟ فردوا هنعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحد ونحن له مسلمون. وبيقول لهم إن الجيل ده خلاص راح، ليهم أعمالهم وليكم أعمالكم، ومش هتتسألوا عن اللي هم عملوه، ومش هنميزكم عشان أنتم أولاد إبراهيم. في الآية 136 و 137 ربنا بيكلم المسلمين وبيقول لهم إنهم يقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. الأسباط اللي هم ال 12 اللي ذكرناهم في الفيديوهات اللي فاتت، قبائل بني إسرائيل من أولاد يعقوب. وما أعطي موسى وعيسى وما أعطي النبيون من ربه. ولو اليهود والنصارى آمنوا زي إيمانكم يبقى اهتدوا، ولو أعرضوا فهم في خلاف وعداوة وربنا كفيكم شرهم. في الآية 138 اليهود والنصارى كانوا بيفتخروا بعلامات بتميزهم. اليهود كانوا بيفتخروا بالختان كعلامة إنهم بينفذوا أمر الله سيدنا إبراهيم، وعلامة إنهم على دين موسى. النصارى عندهم طقس محرف اسمه التعميد، بينزلوا الطفل في المية ويقولوا إن ده صبغة الله اللي بتطهر الطفل وبتخليه منهم، وقال إيه كده يعني سوف يغفر الله خطيئة الأصلية اللي هي خطيئة آدم. فكانوا اليهود والنصارى بيجادلوا بعض ويقولوا لا إحنا أبناء الله وأحباؤه عشان إحنا عندنا العلامة الفلانية. فالآية صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة، المعنى مش العلامات دي هي اللي بتميز الإنسان عند ربنا. فربنا بيرد عليهم الصبغة اللي انتم عاملينها دي مجرد طقوس بشرية،
لكن صبغة الله يعني الإيمان بيه والتوحيد واتباع دينه، ده المهم ليكم وده اللي هينجيكم. الآية 139 و140 المسلمين بيقولوا لليهود والنصارى انتوا ليه بتجادلونا في ربنا وهو ربنا وربكم؟ لينا أعمالنا ولكم أعمالكم. وإزاي بتقولوا إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا يهود أو نصارى؟ والقرآن بيرد انتم أعلم أم ربنا؟ اللي يخفي شهادة الحق عنده ربنا مش غافل عنه.